هذا شكله بعد ما صار مغلي. السلام عليكم. اليوم حشارككم مشروب عجيب جدا ساعد ابني كثير بانه يتحسن ويروح عنه الزكام. ما قاعدة اسوي اي اعلانات صراحة. الخلطة فيها ينسون وزعتر بابونج شمر مرمية كزبرة ونعناع. هذه انا استعملتها فترة وبقى منها كثير. سبحان الله جالي فكرة اني اسخنها بماي واحط لها اياه يعني بالبطل حقه ويشربها كل مرة ياخذ رشفة حتى بالليل لانه يصحى من الكحة الكثيرة. خفت، كان يقوم عادة بالليل 2 إلى 3 مرات. بس صراحة هذه الخلطة جدا نفعتها. اذا قدرتوا تجيبوا المكونات هذه تخلطوها مع بعض بوريكم شكلها من الداخل يكون شيء طيب. اذا تريدوا تطلبوا من هالمكان اسمه شاي الحكمة وموجود الفرع في الكويت. هذا هو العنوان واعتقد هذا هو الانستغرام حقهم. تقريبا كم امل؟ كمية كثيرة يعني 200 جرام. كفتني وقت طويل. اوريكم شكلها، بحطها هنا عشان تشوفوها. رائعة صراحة، رائعة وريحتها جميلة. كمان تنفع للناس اللي مثلا يحاولوا ينقصوا وزن. بس انا الشيء اللي اتكلم عن الاطفال اللي عندهم ربو وزكام كحة، يعني حقة الصدر الكحة اللي تيجي من الصدر جدا جدا نفع ابني صراحة هذه الخلطة. اتمنى يكون فات. الحين بوريكم طريقة. الطريقة اسهل من ما في منها. شغلت النار غلط. احط ماي على النار استناه لما يغلي واحط نفس هالكمية. هالكمية المفروض تكون لي كوب واحد، بس لانها لطفل احب اني اخففها لان احس صراحة انه ضعف كمان مع هالمشروب. بس انا كان همي بدأ الماي يغلي نحط الكمية اللي حطيناها هناك عشان يعني يغلي مع بعض. الحين بحطه بكوب وبوريكم. وبالعافية. في حال انه ما عندك هذا الخلطة لانه احس شيء صعب يكون متوفر خاصة اذا كنت عايش في اوروبا، عندك البديل. البديل هو الزعتر. اللي عنده زعتر حتلاقوها في اي مكان. الزعتر مش اللي تاكل، الزعتر اللي يجي كذا الباودر يعني حق الشرب. تسخنيه بماي وتحطيه في البوتل حقه وطول اليوم ياخذ رشفة رشفة رشفة. رائع جدا. ابني مش من النوع اللي يشرب مشروبات اعشاب صراحة، بس هذا المشروب جدا يحب طعمه ونفع معه الحمد لله. اتمنى ان الفيديو يكون فاتكم. السلام عليكم.